الله الرحمن الرحيم. اليوم الجمعة 1 نوفمبر 2024. في هذا اليوم وفي ظل استمرار الحصار على جباليا وعلى شمال قطاع غزة ونقص مياه الشرب ومياه الاستعمال، نقوم بتعبئة شاحنة المياه هذه للنازحين هنا في جباليا المحاصرة، وذلك بتبرع كريم من مسلمي باكستان السالك فاونديشن انترناشونال. وللتحية والتقدير لهم على عطائهم وعلى سخائهم، كما نتمنى أن يدوم حتى نتمكن من التخفيف عن النازحين هنا في جباليا المحاصرة. شكرا مسلمين باكستان. شكرا مسلمي باكستان.